نهاية المباراة ما بين المنتخب الوطني المغربي والمنتخب المالي 1-1. واش بهذا الاداء المنتخب المغربي يقدر يحقق لنا كاس افريقيا؟ لا وثم لا، ما يقدرش يحقق لنا حتى ال tournoi ديال رمضان الا شارك فيها. المنتخب الوطني المغربي بهذا الاداء الكارثي، الدفاع كارثي. كنشوفوا المنتخب المالي كيدير الاستخراج الكره افضل من بكثير من المنتخب المغربي. يعني شفنا الخطورة ديال المنتخب المالي اكثر من شفنا الخطورة ديال المنتخب المغربي. ولا شيء صراحة، يجب اعاده النظر. السي وليد الركراكي يجب اعاده النظر. نقولوا المباراة الاولى كان ضغط بحضور الامير مولاي الحسن وبحضور الشخصيات. المباراة الافتتاحيه كتكون صعيبة نظرا للاعلام ديال اوروبا ولا ديال افريقيا، كلشي كيتابعك، نقولوا كاين ضغط. ولكن المباراة الثانية حتى الضغط هذا غيبقى حتى لين غيسالي. توقدوا معنا صاحبي، توقدوا معنا واحد شوية، شوية الروح، شوية الكرينطه، تقاتلوا معنا. راه بهاد اللعبة هذا راه ما غنديروا والو.